الأسبوع الماضي بدأنا بقص فتحات الشبابيك والأبواب لبيتنا اللي عم نبنيه بقلب الطبيعة وبأجواء شتوية بامتياز. بس كان لازم ننتهي من هالمهمة حتى نقدر نغلف الجدران الخارجية بمادة عزل الأمطار. هالمهمة كانت أكتر من إننا نمسك ماكينة ونفرغ الفتحات، واضطرينا نشتغلها على مرحلتين، وفي نهاية الأسبوع قدرنا ننتهي من تغليف واجهة واحدة بعازل الأمطار. وهالأسبوع رح نكمل مكان ما انتهينا، وعلى أمل نعزل البيت كامل بأسرع وقت. برد مأثر على كل إشي. البطاريات لأنه نزل درجة حرارتهم تحت درجة معينة صار في عليهم بروتكشن أو حماية من المخ تبع البطارية بتوقف شحن. بدي أجرب أدفيهم شوي. هذا الحكي صار له يومين تقريبا أو 3 للمعلومات. إحنا اليوم مبلشين أسبوعنا متأخر. هلا بحكي لكم ليش. درجات الحرارة بالعشرة تحت الصفر صلها 3 أيام. الأسبوع الماضي شفتوا ما قدرنا نكمل كل البيت، ما قدرنا نغلفه كامل. كانت الدنيا برد جدا.
هذا بياخد وقت لأنه عم نركبه بالمسامير مش بالدباسة. ما حبيت أركبه بالدباسة لأنه في شبابيك مفتوحة، إذا بيجي هواء قوي ممكن يمزع كل التدبيس وينفك مثل ما صار بأول واحد تمزع. فما حبيت أخاطر، قلت ياخد شوية وقت زيادة بس نضمن إنه يضل بمكانه. وباقي الشبابيك حطيت عليهم على الحفة اللي قصيناها حطيت قطع خشب عشان ما ينزل مي جوا وينبل. وصبحنا تاني يوم الصبح على برد شديد وتلج، كانت كابسة ثلج، وإجانا تنبيه إنه درجات الحرارة رح توصل 20 تحت الصفر. فكانت نوعا ما حالة طوارئ بالنسبة لنا، لأنه 20 تحت الصفر كل إشي بوقف شغل، كل إشي. فأول إشي خطر في بالي أشحن البطاريات فل، عشان في حال بطلوا يشحنوا نضلنا قادرين نستهلك كهرباء، وهذا أول إشي عملته. شوف أول إشي البطاريات قديش فيهم، شايف؟ ثلاثة هدول فل وهدول لسه. ايش How much, Baba? How much electric wires is it? في كثير وايرز. Hundreds? فضيت انابيب المي كلياتها اللي واصله للار في، لانه مستحيل يعني حتى لو تحت الارض وحتى لو معزوله تتجمد 100%. ففضيت المضخه، مضخه جديده بعدها، وفضيت الانابيب، يعني اخذت احتياطات عشان في حال صار تجمد كثير ما يصير عندنا مشاكل. ومثل ما توقعت صار النظام الشمسي كان يوقف عن الشغل لما توصل درجة الحرارة تحت درجة معينة، تحت 10 تحت الصفر ببطل يشحن، فمنيح اني كنت شاحنه. ولما يوصل 18 تحت الصفر ببطل يعطي كهرباء. ف اللي ضل مشغلنا جوا الار في بالليل، يعني بالليل كانت تفصل وترجع تفصل وترجع، اللي ضل مشغلنا البطارية اللي ركبناها للار في ضلت شغالة، فالتدفئة ضلت شغالة. والجو كان أبرد جدا من إنه الواحد يقدر يطلع يشتغل، يعني أذى الشغل بهيك جو، أذى. كاميرات ما تشتغل، الدرون حتى بتبطل تطير، يعني أجواء غير مسبوقة نهائيا.
طبعا هاد أول أسبوع من لما وصلنا على الأرض، بمر علي يومين ما بشرب قهوتي بطل. إن شاء الله اليوم نكمل تغليف. يعني حابين كثير نخلص هذا الأسبوع تغليف البيت كامل، فإن شاء الله نقدر نكمله. Break. My mission to break all icicles. Keep it perfect. Wow. Wow. It's nice stuff. I have an nice stuff. إيلان أعطيني الشاكوش الصغير بابا. Okay, I will. شكرا بابا. You're welcome. لا بابا مش جوا. Yes. في شغلتين بالعادة بيأخرونا عن شغلنا وبيكركبونا. الأولى لما يكون في عنا مهمة جديدة، تفاصيل جديدة إحنا لازم نتعلمها وننفذها. والثاني لما تكون درجات الحرارة ما بتسمح إنه نشتغل برا. هذا الأسبوع بالذات عنا موجة قطبية أقصى من اللي إجت. درجات الحرارة وخصوصاً باليومين الماضيين صبح ما كانت تطلع عن سالب 12 وبالليل ما تطلع عن سالب 18. فالشغل بهيك أجواء شبه مستحيل. وأصلاً هم بيحذروا إنه الإنسان يكون برا لأنه بيصير في إشي اسمه فروست بايت. اليوم الأجواء شوي أفضل، درجات الحرارة شوي أحسن من اليومين الماضيين. هلأ درجة الحرارة سالب 4، يعني مقبولة نوعاً ما مع أواعي زيادة الواحد بلبسها وشغل. فبدنا نرجع نكمل من حل ما وقفنا، نرجع نغطي الواجهة اللي فتحنا الشبابيك فيها ونشوف لوين نقدر نوصل. بنخلص هاي بكرة بتكون هديك أمورها جيدة، بنسكرها إن شاء الله. الشمس تذوب كل الثلج اللي على السطح. إن شاء الله. And guess what? I can walk on it. لا اوعك، بلاش تنكسر بابا وتسحل فيها. شكله عملها أوريدي. Well, it's work. I'm walking. بابا It's إذا work. انكسرت تقدر No. تغطس جواتها. عملها وخلص. هلا بدنا نعيره فوق دقة سهل. بدنا نعيره
اتاكد انه مستقيم بعدين بضرب مسمار. تمام. بدك تمسكيه تشدي بس حتى يضرب عليه. وين راح؟ In the corner. لساته بالفند ما فهمت؟ Look, he's there standing. انت شايف هاي ايش صار فيها؟ لا. فرط من ال Open it. مولي كلها من فوق لتحت. والله؟ قطعة واحدة اضرب عليها بإجرك. هوي. هذا كمان شارف على الانتهاء. ضربت اصبعك؟ كالعادة. في دجاجة لقيتها امبارح عاملة هون عش بين الشجرات، فيه شي 10 بيضات،
كلهم متفزرين من التجمد وقاعدة عليهم المشكلة. واحنا عم نلاقي بس 3 بيضات، بيضتين باليوم ببيت الدجاج، فطلعوا قاعدين ببيضوا برا. وين ماخذنا فادي؟ ما بتعرفيه؟ حتى المتابعين بيعرفوا، انت مش عارفة؟ واحد زي هاي بس اصغر. شو اصغر؟ That's an item. That's another thing. تبعت البروبين على آل 24. هيا بنا. قولتك بتدفي هاي؟ مش على ما يبدو. ايه؟ مش على ما يبدو. مش بناقص 18. Oh, but we can والله use. بدنا نجربها، فيش عندنا خيار. You can use this for chicken. تشبهها هاي على البروبين والله. ركبها على البروبين وتصير تطلع حرارة. والله لا اخذها يلا. الجينا على لوز نتدفى. فوتي على السيارة. لا بستنى تخلص. We're not just be calories in the water, and you don't have to keep it under the ice. والله امتى؟ Yes, مرة لما انت وماما جبتوا؟ No, if you did, don't need wood. Or 50.
اليوم درجة الحرارة راح توصل 0. صرنا ننبسط بس توصل درجة الحرارة 0، ترتفع يعني. بس هانت هاي الواجهة ضايل لها بس خط واحد أو خطين بتكون خلصت، وبعدين ننتقل للي بعدها. وكتير في منكو سأل ليش الشبابيك بما إنك بدك تفتحهم ليش حطيت عليهم بوردات. مش عارف إذا راح أقدر أشرح عليها بالطريقة الصحيحة، بس الألواح ما بيصير يركبوا. الفكرة من الألواح بيجي لوح، بعدين اللوح الثاني اللي فوقه بده يركب على نصه، ما بركب معه. فالواحد ببلش بلوح كامل، بعدين ببلش بنص لوح وبصير يمشي. هلا عشان يقدر يكمل هاي المعادلة على طول الواجهة، الشباك أو الباب الفتحة مرات بضطر يسكرها كاملة، إلا إذا لا من فوق ولا من تحت اللوح ماسك، بيقدر يفشق وقتها عن اللوح هذا ويكمل بالطريقة اللي هو بيشوفها مناسبة بعد هيك. بس لما يكون اللوح واصل من بداية فتحة الشباك لنهايتها بضطر يحطها عشان اللوح اللي بعده يركب صح. ما بعرف إذا فهمت مزبوط، بس أتوقع بسموها بورد ستاجرينج، يعني الفكرة إنه يركب نص لوح على لوح كامل عشان بيعطي متانة أكتر للمبنى. وللمعلومات، البوردات اللي بتركب برا هي اللي بتعطي متانة المبنى وليس الأعمدة الداخلية، لأنه بسموها شير سترينث، ببطل المجسم يتحرك، لأنه الخشب الأعمدة فيها شوية فلكسبيليتي أو ليونة مرونة، فهذا لا بثبتها بس يركب عليه بتثبت، بتصير المبنى متانته بترتفع 90-95%. بس هي يعني هاي واحدة من الأساسيات بالبناء، يعني ما فيها نقاش باختصار. فاضطرينا نسكر الشبابيك ونرجع بعدين نقص ونفتح. تفضلي. ايوه انزل انزل. لا طب انت ليش ما تسلمني؟ شو؟ انزل. انت نفسك مش ثابت، انت ثابت؟ لا طب بعدين انت المهم انت تاخذ عشان تلقوا فيني. يعني مش تركوها عليك. احنا كثير ما بنمسك. بس هذا هو وحش الوحوش، الوحش الكاسر. ايوه ابعد لا توقع. بدي اتناوله منه. طيب انا هلا بساعدك، هذا هيك بزحلق. انا اف كله ار. بس في اشي ايش؟ بيحكي عني بدون ما يحط حرف اسمي. طلع كله برو. طيب برو ما في حرف الاف، في حرف الار. برو.
هلا والله. أهلين مافن. أيوة. أوضاع البرد عندك فوق؟ هوا بيشرح القلب. طب يلا هانت. بس العدة شو؟ بتدفي. مرات بتدفينا. أنا مش عارف الواجهة اللي ورا كيف بدنا نشتغلها الطويلة. ما بعرف كيف بدنا نغطيها؟ هلا والله. والله بيسلكوني. مش بطال. بتعرفي انه هذا لسه بده يتلزق عليه تيب على كل الفواصل. كل واحدة وواحدة. بس انا مش عاجبني الانجاز هالاسبوع. احنا منيح عرفنا نوقف برا مش نشتغل. مش بطال. ان شاء الله الاسبوع الجاي يكون دافي. ان شاء الله. هذيك الجهة لسه الثلج مش عم بدوب عنها من التجمد. انا يعني اعطيني دقيقة بتجمد. انت شفت البان؟ لا ليه؟ قطعة قزاز. صح؟ شو التزلج؟ عادي. بس قزاز. شايفة يونان شو عامل؟ طب استنى. جايب دبشة ذاتها. بالضبط مع حدا يكسر. يونان الصبح هناك وقف. سميكة سميكة طبقة مرتبة. ما فن. هي عم ترجع. هلا على حظ هذا بتنكسر وبنزل لا فيها لا الحزين. لا. تعا هون ما فن. والله إذا ما فن. تعال. تعا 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 تعا.